الحديدة هذه والله ما نعلموا بها. جيت خارج من الدار سمعت هذاك الانفجار، منين خرجت رحت طليت لقيت الدار طاحت في الارض، ما على باليش حتى واش صرا، لا انفجار تاع الغاز ولا تاع رب العالمين. ولا تقبلنا مرحبا بشي اللي جاب ربي، الشيء اللي جاب ربي مرحبا به، والحمد لله وقفت معنا الناس كامل، سواء بالسلطات ولا بالجيران ولا بالشعب اللي معنا، كل ان شاء الله قاموا بنا والحمد لله. كنت هنا برا لقيت شيكولاطه، رحت نجري لقيت الدخان، لقيت المرأة طفل خويا من الفوق قاعدة ثما، جريت ليها قالت لي خلاص الدراري برك، رحت نحوسوا الدراري وخلاص. يعني كانوا عندكم من قبل تسربات؟ ما كاين والو، كلشي جديد، كتبها ربي وخلاص الحمد لله. شو اللي عطاه ربي.